أزيك يا هشك؟ أنت قليل الأدب. أمك اسمها رجب. أنت الرخم قوي يا حيوان. طب الشقة فاضية ومامي راضية. هن دهلك الشرط هتفشخك. ما تيجي معايا الشقة بليز؟ لا. بليز. لا. بليز. لا. بليز. كي. أنا تي كلبة فلوس وأنا مش بصاحب كلاب فلوس زيك يا إذا أعجبك الفيديو دوس لايك ولا تنسي الاشتراك بالقناة.